بسم الله الرحمن الرحيم. مسار سعال مسار باء. نبدأ أولا بالمقدمة. السلام عليكم. مسارنا اليوم في وادي سعال في ولاية بدبت. يعتبر مستوى هذا المسار هو متوسط. موقع مسار سعال في قرية سعال بولاية بدبت، ومن منطقة الرسيل 23 دقيقة، ومن مدينة فنجة 19 دقيقة. وهذه هي توجيهات القائد عن المسار. اليوم طبعا نحن في مسار سعال. في سعال في 3 مسارات. في واحد مسار الدرج اللي هو ستيب هذا، وفي العادي المتعودين عليه، وفي مسار ثالث شوي يكون اطول اللي هو مسار الدراجات. فممكن محتمل اليوم نسوي مسار الدراجات لان شويه مسافه اطول يعني. فتقريبا المسافه اللي راح نقطعها في مسار اليوم 5 كيلومترات تقريبا. وان شاء الله راح تشوفوا مناظر للقريه من اللي عليه. بداية المسار. بسم الله الرحمن الرحيم. بدأنا بالمسار، توكلنا على الله. الخطوات الأولى. ما شاء الله الخحيصة نشيط، وشاركوا في هذا المسار جنسيات مختلفة. المرحلة الأولى لهذا المسار. هذا صديقي تعرفت عليه اليوم، صديقي الجديد مستر جو. المشي بين الصخور. جولات عامر مشاركة. وجزء من هذه المرحلة هو صعود الجبل. خلصنا المرحلة الأولى، إن شاء الله مسارنا راح نروح للنقطة اللي هناك، شايفين التلة فوق، إن شاء الله راح نوصل هناك. هذه المرحلة ما قبل الأخيرة. هلا وسهلا. هذه المرحلة قبل الأخيرة. قمة المسار أعلى الجبل. بدأنا هنا بالتسلق إلى القمة والهرولة إلى القمة. وصول جولات عامر إلى القمة. شكرا. السلام عليكم. وصلنا إلى قمة هذا الجبل، وهذا بيعتبر نهاية. وتنظيف المسار كان جزء من هذه الأنشطة. وهذا الكيس هو لجمع القمامة. بيئتنا النظيفة مهمة لبلدنا. وهذه هي مرحلة العودة، النزول من قمة الجبال. وهذه هي المناظر الطبيعية. شاهدنا أنواع مختلفة من الصخور، وتشاهد هنا جبل خوني ومناظر جميلة. وهذه هي قرية السخنة. ومناظر الأودية والجبال. وهذه هي قرية سعال. جزء بسيط عن مشاركة جولات عامر. ما شاء الله إنسان رياضي متألق، دائما يشارك بالمشي بشكل أسبوعي.
مسار يحتذى للشباب المواظبين يعني والممارسين هواية الهايك. ما شاء الله عليه إنسان نشط محفز ومشجع للآخرين. هنا في مسار سعال، شايفين إطلالة على منطقة سعال من على هذه المرتفعات واللي تطل على جبال سعال. الهرولة إلى القمة. انطباع عن هذا المسار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا كابتن خالد العنقودي هو قائدنا. كابتن، أولا شكرا جزيلا على تنظيم هذا المسار، فنبغى من عندك أنت نبذة أو انطباعك عن هذا المسار باختصار. طبعا مسار اليوم كان مسار جميل، بدينا تصاعدي ومن ثم وصلنا إلى قمة الجبل، ومن ثم سلكنا طريق المنحدر إلى النزول تدريجي، ويمكن ساعة و45 دقيقة أخذ منا. وكم المسافة تقريبا؟ المسافة ما بين 5 إلى 7 كيلو تقريبا. جزاك الله خير. بارك الله شكرا فيك. جزيلا. بارك الله شكرا. فيك. أحسن. نهاية المسار، المغامرون في هذه الصورة. الحمد لله وصلنا إلى نقطة النهاية، وشكرا جزيلا. وشكرا على متابعة جولات عامر.